عشان تبقى فورمه كويسه وشكل جسمك حلو، عشان مقاساتك تبقى كويسه والنفسيه فل الفل. كل اللي انت هتعمله هتفطر في اول ساعه من الصحيان، اي فطار عندك في البيت، المهم تفطر فطار اسمه فطار الملوك، اكبر كم ممكن. في نص اليوم بعد 6 ساعات هتاكل وجبه غدا فيها اي اكل متاح عندك، ولما تشبع اضغط على نفسك شويه. العشاء كل يوم هيكون وجبه خفيفه شويه عشان الحموضه والارتجاع، حتى لو انت بتعالج النحافه لازم اكبر وجبه تكون وجبه الفطار واسمها فطار الملوك، لازم الوجبه اللي في النص تكون وجبه الغداء اسمها غدا امراء، ولازم الوجبه الاخيره اللي هي وجبه العشاء وجبه خفيفه اسمها عشاء الفقراء. فورمه كويسه، كتله عضليه كويسه، مقاسات كويسه، والدنيا كلها هتبقى زي الفل. لو مش بتعرف تعمل ده فهنحتاج مكملات غذائيه خارجيه تحتوي على فيتامين دي وتحتوي على مخزون الحديد، على راسهم البرافوتين كبسوله بعد الفطار، وفيتامين دي برشح بصوره جامده جدا الاوسوفورتين ال 5000 او ال 3000 قرص بعد الغداء كل يوم. ومفيش حاجه اسمها سموميه فيتامين د، يعني مش لازم تعمل تحليل، المهم تشرب ميه كتير وحاول تشوف شمس وتنام بدري وتصحى بدري وتتحرك شويه، كل حاجه هتبقى 100% ان شاء الله.